لكم tellement كرهت كلمة الوعي وكلمة مش حابة نقولها، مش حابة نقولها، مش حابة نقولها. أني حابة نشوف فيلم تافه، أني حابة ندير حاجة تافهة، أني حابة نهدر هدرة تافهة بلا ما نخمم علاه وكيفاه وش حيترتب وراء ذلك. ولا لا لا لا، ما لازمش نقول هكا parce que عقلي الباطن دوك يفهم. كرهت الحياة، كرهتها. My God، توحشت نعمة الجهل. صح، الجهل نعمة ساعات، جحيم الوعي رانا فيه. وشوفوا، خلاص قررت اني الفترة الجاية نكون اتفه من التفاهة. خلاص خلاص، كرهت كرهت يا اختي. او الوعي، الطاقة، الطفل الداخلي، صدمة الطفولة، جرح الأب، جرح العائلة، جرح الأم، كارما الأجداد، الحياة السابقة. خلاص، enough enough، معلومات بزاف. وشنو هذا؟ وشنو هذا؟ بزاف. التنظيفات الداخلية، الحقل الطاقي، الهالة. عمكم بيتتفاقوا قدامي. No، توحشت نتفه انا في حياتي، توحشت. وشنو هذا؟ حبكم صح صح، والله sérieusement، ملي ولاو يخرجوا هذه المعلومات بزاف اللي اصلا ما بالناش est-ce que صح ولا لا لا، باش نتفاهموا، parce que انا tellement تعمقت في الموضوع. كاين حاجات illogiques مع احترامي، وكاين واحد النظريات ويبداو يعقدوا لك ويشربكوا لك فيها، ولازم دير هكا ولازم دير هكا. خلونا نعيشوا، نقدروا نعيشوا، نقدروا نتنفسوا بلا ما نحسوا بالكارمة الاجداد. نقدروا نحلوا فمنا هكا بلا ما تتشوه الهالة تاعنا. Oh my God، نقدروا نتقلقوا بلا ما ترتفع هرمون الذكورة. خلونا، اخطونا اخطونا، خلونا نعيشوا، خلونا نكونوا تافهين. Let's be تافهين. انا قررت الفترة الجاية اني نكون تافهة تافهة. دوك ندير اي حاجة تافهة ونهدر اي كلمة تجي. من وقتاش ولات انه الانسان يبرى بهذه الطريقة معقدة لهذه الدرجة؟ من وقت عبك، parce que انا رحت معاهم بعيد، من بعد وليت في روحي بلي او او وشنو هذا؟ من حاجة لحاجة، تشعبي من هذه وتدخلي في هذه، تخرجي من متاهه، كيف يقولوا المصري، تطلع من حفره تقع في دحديره ولا واش خويا، علاه صعبتوها لنا كاع هكا؟ من بكري انا نعرف باللي بنادم يتقلق، ينوض يندب ندبه مليحة، دمعه وخنونه، يمسح، يشعل poste، يحزم وينوض يشطح. انا هكا نعرف اختينا، هكا من بكري، انا تربيت هكا، انا تربيت هكا. من وقتاش اكتب صدماتك، لازم تشافي صدمات الطفولة. شافينا صدمات الطفولة. لا لك الطفل الداخلي، بعد لا لا جرح الأم، لا لا جرح الأب، جرح الخال، جرح العم، جرح العائلة، جرح بعد لا كارما الأجداد. بالك كي تداوي كاع هادو، لا لا، بالك وعندك حاجة رافدها من جداتك ولا جدك عطاها لك. وانا علاه يعطيها لي؟ انا علاه؟ انا علاه؟ وانا وش دخلني؟ انا خلاص، انا خلاص. شوفوا، دوكا من للفوق اللي يزيد يقول لك كتبي صدماتك وشافيها وقولي ما على باليش واش، انا من اليوم ورايح. دوكا من بكري حنا نعرفوا باللي بنادم كي ما يكونش مليح ينوض يبكي. ربي خلق له هكا المشاعر، كي تكون ماشي bien وحدك تولي تبكي. سبحان الله، ربي داير من عنده، سبحان الله، باش بنادم، ربي سبحانه خلق بنادم ودار له طريقة كيف التشافي ذاتي من عند ربي سبحانه، باش بنادم ما يهبش، باش بنادم ما يصرالوش كاش حاجة، يزعف، يتقلق. تطلع الدميعه، تحبط دميعه، خنونه، نمسحوها، نمسحو دميعات، نغسلو وجهنا، نحزمو، نكملو، نوضو نشطحو ونوضو نكملو حياتنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وخلاص اختي، وهذا ما كان. الا لا، ها شوفوا، قال لك تكلمت صنة الفال. هام جايزين الزرنا، هام جايزين الزرنا. شفتوا ها الافراح؟ ها اختي، علاه؟ والله غير انا نشفى روحي، انا من بكري نشفى روحي هكا، من بكري نشفى للناس كاع هكا. و déjà هذوك اللي شافوا الصدمات مازالهم هيا ça va هكا. اقسم بالله داو روحكم خوتي، والله والله العظيم. وهذا لو يخرج في ذو الصوالح شكون هذا؟ جيبوني نهضر معاه، ندير والو. لو يخرج في ذو الصوالح شكون؟ او هيا خلونا نعيشوا à l'aise. والله العظيم، سبحان الله العظيم، بسطها تبساط. الحياة أسهل من ذلك، الحياة أسهل من أني نقعد أنا نعس في أفكاري، نقعد نكتب في أفكار، أراقب مشاعر. ما نراقبش أخويا، ما نراقبش مشاعر. خلي جد يماهم الكلب صوالح. شكون هذا؟ جيبوني. والله لا صمتونا الحياة، اقسم بالله. لا لا، وكل وهذوك تاع ما تاكلش اللحم خاطر فيها الروح، روح الدجاجة وروح البقرة. انا نحب اللحم، انا نحب اللحم خوتي، انا نحب اللحم، انا نحب اللحم. ما ناكلش الخضرة، انا نحب اللحم وناكل اللحم حتى نموت. روح مشي روح، ما يهمنيش خاوتي، ربي يحللها. انا ناكل اللحم، ما تفتيش عليا. والله العظيم. او قالوا اللحم، اللحم فيها الروح والروح ستنتقل طاقتها اليك. بزاف، c'est trop، رحتوا بزاف بعيد على بالك، بزاف صمتونا الحياة. ولينا اي détail نديروه، اي حاجة نلبسوها. لا لا، ما تلبسش الاحمر، الاحمر يجذب. روحوا خلونا ناكلو كيما بكري، نلبسو كيما بكري، ونعيشو كيما بكري هكا bien à l'aise. كل واحد يدير على نيته. والله العظيم، والله والله والله، شوفوا ربي كيكون حاميكم من الفوق سبع سماوات وتكونوا تاكلين عليه يحميكم، اقسم بالله العظيم غير يبعد عليكم كل شر. وحتى توما تروحوا هكا للنار برجليكم، يدير لكم هكا ويجبدكم منها. لا خزعبلات، لا ما تلبسيش الاحمر، لبسي الاخضر اللي جذب الطاقه، لا داوي هالتك، لا فتحي الشاكرات، لا اشفي الطفل الداخلي، لا سيدي زكري. خلاص خلاص، enough، بزايد عليكم. خلاص، اللي يزيد يجبد لي الماء، لا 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 لا، كلكم وضككم sujet جديد، توأم الشعلة كل. لا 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 لا، هنا تحبس.